حبيبي، baby، baby. شو هادي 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 يا عمري، جيم جيم جيم، هادي، روق روق، هادي. شو مش بقى؟ شو جابها؟ ليك شو cute. ليك شو جابها؟ هدي هدي لحتى فهمك شو صار. هدي، هي امبارح بالليل انا وعم ضب الغراض تبعاتي طلعتها لورجيك اياها، مو اكثر. ايه اسال الله، اسال الله، ايام وليالي مقضيتها انا والمرحوم. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. الله لا يوفق على الصباح، لا حول ولا قوة إلا بالله. طيب يلا قوم لحتى اعمل لك قهوة تصحصح فيها. صحصح فيها؟ لك الله لا يوفق، ليش انا من هون لسنة عاد يخبط لي شوفن بعد الرابع؟ اعملي لي قهوة لروق فيها، لروق فيها، مو لصحصح. تكرم عيونك، بس يا على قامتي عليك شو طري. قوم قوم الحقني، قوم. يلا. عمري، شو بدك تطعمينا اليوم على الغداء؟ والله لسه ما بعرف، عندي تشريح بالاول بخلص وبشوف شو بدي احضر لك اكل. تشريح شو يا روحي؟ يعني شرحات دجاج ولا بطاطا مشرحة؟ ما استوعبت عليك منيح لانه. لا يا عمري، تشريح مرحوم بالمشفى، بخلص وبجي بحضر لك اكلات من تحت ايدي هدول. ايديك هدول بدهم يشرحوا المرحوم نفس اللي بدهم يعملوا لي اكلاتي؟ ايه بس لا تاكل هم، لابسه كفوف. ايه هلا اطمنتي يا عمري، شكرا لك حبيبي. okay عمري، معناتها انا رح اقوم البس وانزل على المشفى. الله يعطيك العافية. هي مفكرتني مريض عندك، كتبت لي الراشتة كتابة، احكي لي يا حكي وخلصينا لنروح جيب لها الدويات يا رب. الله يعطيك العافية. الله يعافيك، يا اهلا وسهلا. لو سمحت والله في مجال تعطيني هالأدوية؟ ايه تكرم عيونك. الله يكرمك يا رب. وين أدوية؟ المكتوبين عندك بهالراشيتا. ومين كاتب لك هالراشيتا استاذ؟ الدكتورة، عفوا مرتي، مرتي هي دكتورة، فهي اللي وصفت لي هي الوصفة. حبيبي هي قائمة خضرة وفواكه بدي اياها المدام عند الخضرجي، مو من عندي. ايه ايه خضرة وفواكه. ان شاء الله لا تواخذني، الله وكيلك ما فهمت عليها ولا حرف. طيب في مجال تساعدني نحل هي الطلاسم لاعرف شو بدها اغراض؟ الله يخليك. ايه تكرم عيونك استاذ. ايه okay، شيلي الطحال والكبد والقلوبات على جنب وانا شوي ببرق باخذهم. ايه okay، سلامات، bye bye. لك والله وضحكتنا كلها لي يا شادو، ورح تاكل الاكل اللي بتحبها يا شادو. حبيبي انا اكله. حبيبي هي اللي بتوصي عليها الكبد والطحال والقلوبات؟ لا انت فهمان الموضوع غلط، لانه هذا مو غدانا اليوم. لكن شو هاد يا عمري؟ لك الله يرحمه شو كان كريم، شو كان يحب الخير لكل الناس. مين هو هذا يا روحي؟ واحد توفى اليوم متبرع بكل اغراضه لاي مريض محتاج، فعم بتقاسم انا وزميلي الطبيب المناوب. الحمد لله على السلامة يا عمري. لك الله لا يسلم فيكي ولا عظمه، اقسم بالله حتجيبي اجري، حتموتيني، حتشليني، حتروحي لي انت. حبيبي نزل ضغطك شوي، عطيتك ابره شوي وبتصير منيح. 50,000 لو سمحت. عفوا؟ عفوا حبيبي، بحكم العادة لا تواخذني. ولا يهمك يا عمري، فداكي حبيبي، الله يخليكي. والله العظيم خورت من الجوع. شو صار بالمرحوم؟ شو صار بالغدا يا روحي؟ يا عمري قبل الغدا بدك توعدني انك ما رح تخوني. انا بدي خونك؟ مستحيل يا عمري. حبيبي انا يوميا وانا نايم بشوفك بمنامي، يا اما بتجلديني يا اما بتسلخيني يا اما بتقطعيني، هي ما خنتك وهيك، فشلون اذا بخونك؟ لك يبعت لي 60 حما، لا ب 60 صرمايه اذا بفكر مجرد تفكير اني خونك يا عمري، مستحيل مستحيل. برافو عليك يا عمري، برافو عليك، شطور شطور شطور.